مرحبا، كيفكم؟ أهلا وسهلا فيكم في قناتنا فلورز لين أند لانا. وقبل ما نبدأ الفيديو لا تنسوا تعملوا like وال share وال subscribe وتضغطوا على جرس التنبيه عشان يوصلكم كل شي جديد على قناتنا فلورز لين أند لانا. بس خلينا نبدأ في الفيديو. طبعا ضيف الحلقة اليوم معنا ندى. طبعا زي ما انتم شايفين هاي ندى، وطبعا فيديو اليوم معاها حنعمل تحديين انا وياها. طبعا مرحبا، كيفكم؟ ايش حابين تحكي للمتابعين؟ Hi، كيفكم؟ بتمنى منكم تدعموا ليان ولانا في اللايكات والاشتراك في القناة، وتحكوا لأصحابكم يفعلوا الجرس ويشتركوا في القناة. طبعا زي ما انتم شايفين الفيديو اليوم مع ندى، انا وياها تحديا، فهي شو بتقرب لي؟ بتكون بنت عم. طبعا خلينا نبدأ في أول جولة. أول تحدي حيكون تحدي الأندومي، سباق بيني أنا وندى، مين حيخلص أسرع. ويلا نبدأ الفيديو. طبعا هاي جهزنا الأندومي لكل واحدة باكيت. طبعا أنا باكيت أنا باكيت وهي باكيت. يلا نبلش التحدي. مع عشان حار كتير حنجيب مي. طبعا زي ما انتم شايفين جبنا مي عشان حار. طب خلينا نكمل. لازم شوفوا شوفوا في هناك كتير. أنا حفوز كمان. لا أنا مش أنت. روحها. أنا سخنة سخنة. يعني أنا حفوز. لا يمكن أخسر أنا، يمكن أنت تفوز، يمكن أنا. أنا حفوز. طب أنت تحمل كثير، خليني أجرب. لا طولي كيف طولي طولي في هناك شيء. أنا بقيت أحاول أكتر منها عشان أفوز. أنا اللي حفوز. بطل ندفع. طول أنا الحمد لله. ولا طيب. أنا صح مليان. لسه في كمان تحدي إن شاء الله بغلبك فيه. نشوف. والله صحنة خالص. طبعا يا جماعة خلصت. أنا فزت يا ريان. أيوه شوفوا صحنة خالص. بس دخلت المية وهي مليان. لا دخلت في الجولة الثالثة. طبعا يا جماعة زي ما انتم شايفين ندى خلصت صحنها فاضي وأنا صحني لسه مليان. صحن ما شاء الله فضل، وين صحني لسه معبى نصه. تحكي هي وأنا باكل. عفوا، أنا قالت هي حتفوز، ما هو الصحن هذا أقل من هذا. كله نفس الإشي يعني. ما هو بس باكيت. انت بتاكلي بطيء. ما هو هذا باكيت وهذا باكيت، بس هذا الباكيت يمكن ضايفين عليه، وهذا بس خسران خسران. طبعا أنا كسبت الجولة هذه ويا خسرت. والله في الجولة بعدها نفوز. بنشوف بنشوف. حعملك تحدي الأرقام، هاجيت أرقام صعبة، حخليكي يمكن تنط من الأول للخامس. راح أفوزك يا ليان. يمكن ما تقدريش تنط من الأول للخامس، بتشوفي. يلا. طبعا هلا التحدي الثاني، وزي ما انتم شايفين تحدي القفز على الأرقام. وطبعا زي ما انتم شايفين أنا فزت في التحدي الأول. وطبعا ندى، شو اسم التحدي؟ لا تقفز على الرقم الخاطئ. طبعا ندى حتبلش أول، أنا حقولها ثلاث أرقام ولازم هي تقفز عليهم. طبعا هلا ححكي لندى ثلاث أرقام وهي تقفز عليهم. يلا. بدي 1 و3 و5. 1 3 5. هلا نحكي لها 2 و4 و1. 1 2 4 1. يعني نبدأ شغلة الاثنين، بعدين 4، بعدين 1. احنا في الجولة الأولى تعالوا، خلينا ننتقل على الجولة اللي بعدها. يلا. احكي لي. بدي 3 3 و5 و1. 3 5 و1. صعب. طبعا كسبت بعدين. هلا دوري. يلا نلعب. 5 2 1. 5 2 1. يلا. بعد صرنا 2 2، تعادل برضو. okay. يلا 4 2 2 6. 4 2 6. 4 2، يلا فوق 4 6. برضو كسبت. صرت 3 و2. هلا راح أحكي. okay. 2 6 3. يلا. 2 6 3. 2 6. يلا نشوف. يلا. تفضل. 3. برضو صرنا تعادل. ضايل ضايل كل وحدة جولتين ولا جولتين. يلا. اسألي. أنا بحكي لك. يلا. بدنا نحط 1 1 4 1 4 6. 1 4 6. برضو صرت 4 وأنا 3. ضايل آخر جولة إلي. يلا خلينا نبتدي آخر جولة. 1 ضايل 1 5 4. 1 5 4. 1 5. يلا نشوف. أسهل من 6. 5 4. 4 6. خطة يا رب. 4 4. ضايل كل وحدة جولة واحدة. جولتين. الجملة واللي بعيدها 5 مرات هو بيكون كسب التحدي والكل التحديات يعني. ويلا بلش يا ليان، احكي الجملة. شبعان شبعان 5 مرات. انت قوليها أول بعدين نحكي. شعبان شبعان شعبان شبعان شعبان شبعان شعبان شبعان شعبان شبعان. شعبان شبعان شبعان شعبان شبعان شعبان شبعان شعبان شبعان شعبان شعبان. طبعا هلا فزت هي، خسرت بالاخر، حكت شعبان شبعان شعبان شعبان. وطبعا ندى فازت في الجولة الأولى والثالثة، الثانية تعادلنا فيها. هي لا تقفز على الأرض 5 خطوات، تعادلنا أنا 5 نقاط وندى 5 نقاط. والجولة الأخيرة هي هذه، نحكي جملة ونعيدها 5 مرات. آخر والجولة الأولى تاعت الأندومي ندى فازت ما شفتوا؟ جولتين ندى فازت فيهم، والثانية فزنا احنا التنتين يعني. مبروك يا ندى الفوز، وإن شاء الله حأعمل معاك فيديوهات تانية وتفوزي فيهن.